ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. كل سنه وانتم طيبين. رمضان خلاص بيودعنا. رمضان هيخلص من غير ما نعمل كنافة بالقشطة، ما يصحش ومش شايفين معقول. شكلها خطيره، كنافه بالقشطه تحفه. اول حاجة هعملها الشربات بتاعي، كوبايتين سكر، كوباية ونص مية، نص ليمونة، هحطهم على النار يغلوا. بعد كده هسيبهم يبردوا خالص. هنيجي القشطة او المهلبية بتاعتي، كوباية وربع من اللبن او مج كبير من اللبن، هحط عليه معلقتين من النشا ومعلقة سكر، وهحطه على النار وافضل اقلب فيه لحد ما يتقل كده معايا واسيبه يهدى. هنيجي الكنافه بتاعتي بعد ما بفركها جامد قوي، احط عليها معلقتين من السكر، نص كوبايه من السمنه، كيس واحد من الفانيليا، وهقلب كل ده مع بعضه وهقسمه على نصين. اهم حاجه الكنافه بتاعتي تبقى متشربه بالسمنه وبالسكر وبالفانيليا، وهاخد نص الكمية بتاعتي وهحطها في صينية مدهونة سمنة، وهضغطها كويس قوي وما يكونش فيه فراغات اطلاقا. لازم اضغطها كويس جدا. شايفين؟ خدت حبة صغيرين من الكنافة، يعتبر نصها تقريبا. انا عاملة نص كيلو كنافة. بعد ما ضغطت الكنافة خالص ومفيش فيها فراغات، هنزل بالمهلبية بتاعتي وهفردها في الصينية على كل كنافة. هلاقيها معصلجة معاها شوية، هخلي المعلقة بتاعتي فيها سمنة وهفردها، تبقى سهلة جدا. بعد كده هنزل بالجزء التاني من الكنافة وهضغط بالراحة، وهحاول احط في كل ركن من اركان الصينية شوية كنافة، لان هي مش هينفع ان انا احطها واضغطها جامد. احط شوية شوية كده واحاول اوصلهم ببعض. الواحد لما يجي يعمل حاجة حلوة لازم يبقى باله مرتاح كده وحاسس براحة، عشان الحاجة الحلوة بالذات بتتعمل بالإحساس كده وبقادرها. يعني لازم مش تبقى مظبوطة قوي. أنا ممكن أحط شوية سكر زيادة تطلع فعلا هي كده كويس، ممكن أحط شوية شربات كتير تطلع مسكرة. لازم الواحد يبقى بيشوف وبيحس بالحاجة الحلوة اللي بيعملها عشان تطلع فعلا حلوة. أنا أول مرة أعمل الكنافة بالمهلبية وطلعت خطيرة، وسبحان الله اللقمة بتنادي صاحبها. يعني كذا حد كان من صينية الكنافة دي وكله قال لي واو. بعد بقى ما فردت كل الكنافة بتاعتي، هحط فوق الوش كده شوية سمنة وهدخلها الفرن من تحت. أول ما ألاقي الجناب بتاعتي بتحمر هولع الشواية علشان الوش من فوق ياخد لون. لازم تبقى كلها نفس اللون، وابقى كل شوية بتابعها، ما بتاخدش وقت في النار خالص. واول ما تطلع من الفرن سخنه جدا، بسقيها العسل بتاعها او الشربات بتاعها البارد خالص، وافضل اهزهز كده فيها عشان العسل يدخل في كل حته. وبعد كده بسيبها، مش بتتقطع سخنه، بتتقطع بارده عشان الكنافه والمهلبيه ما تبقاش سايحه كده شويه. بجد طلعت طعمها تحفه. لو عندكم طرق تاني للكنافه قولولي انا اجربها، بس الطريقه دي حلوه جدا. انا بقى يعني عندي شوية ميكس كده مكسرات هزين بيه، طبعا هتتاكل كده وطعمها خطيرة. وبس كده، ألف هنا وشفا وباي باي.